السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا واحد الكوريكسيون تاع التي نيميرو 1 اللي غادي يكون شامل وغادي نشوف فيه جميع الافكار اللي شفناها في الكور بالنسبة ليكول كلاسيك وكذلك بالنسبة ليكول كينيسيان. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركة الله. بداية نبداو بالكاستيون الاولى اللي فيها شوية الكالكول. دونك بالنسبة للمعلومات اللي عطينا قال لك considérons le tableau ci-dessous dans lesquels sont représentés les prix des biens représentatifs de l'économie C en dirhams pour les années N plus 1, N plus 2 et N plus 3. Donc, هنا عطينا quelques biens et services بحال le pain, l'eau, le lait et les pantalons, les livres et du café. وبالنسبة لنا عطينا les prix pour chaque année N plus 1, N plus 2 et N plus 3. Donc, هما les prix معطيانا بتاع كل année. وفي الأخير عندنا le poids. Ça veut dire dans l'indice en pourcentage. هذا واحد l'indice ضروري يكون معطي في كل تمرين 23 15 20 30 3 9. دونك هذا دو بوا dans l'indice en pourcentage. بالنسبة للسؤال اللي عطينا قال لي calculer au niveau général des prix successivement pour les années N plus 1, N plus 2 et N plus 3. دونك غنحسبوا le niveau général des prix تاع كل عام بحيث que le poids ne varie pas d'une année à l'autre. بحيث كاع الاعوام هادوك ثلاثه كاع الاعوام هادو عندهم نفس لانديس لو بوا دون لانديس. دونك بالنسبه ان بلس 1 عندها هاد غنخدموا بهاد لو بوا هذا، بالنسبه ل ان بلس 2 غنخدموا بهاد لو بوا، بالنسبه ان بلس 3 دونك ماشي كل سنه وعندها انديس ديال ثلاثه عندهم نفس الانديس. وبالنسبه للتمرين الثاني قال لك فو ديسبوزي. دونك نشوفوا التمرين الاولاني عاد نطرقوا للتمرين الثاني. دونك فاش كنبغيو نحسبوا لو نيفو جينيرال دي بري كنحسبوها بهاد العلاقه هادي بي دو تي كتساوي لونسومبل دي بي فوا كيو. دونك شنو هي بي وشنو هي كيو؟ الا رجعنا للتمرين غنلقاو عاطينا لي بري. دونك عاطينا لي بري تاع كل عام. نبداو بي ام بي لي بري تاع ان بلس 1 ها هما عاطينا لي بري. ودونك كيو راه هو لو بوا دون لانديس. دونك كنضربو 1 في 23 زائد 3.4 في 15 زائد 14 في 20 زائد 60 في 30 زائد 15 في 3 زائد 10 في 9. دونك هذا هو لو بي فوا كيو. دونك إلا حسبنا بالنسبة ل بي ان بلس 1 هي 1 في 23 زائد 3.4 في 15 زائد 14 في 20 زائد حتى الآخر. دونك غادي تخرج لينا 2229. دونك غادي نقسموها على 100 حيت بغينا اون بورسونتاج غادي تخرج لنا 22.89 اكزاكتومون هي هادي. إلا مشينا بالنسبة للعام الثاني بنفس الطريقة نضربو لي بري فوا لانديس. دونك بالنسبة للعام الثاني غنضربو 1.2 في 23 زائد 3.5 في 15 زائد 13 في 20 زائد 70 في 30 زائد 17 في 3 زائد 10 فوا 9. دونك هذا هو لو نيفو جينيرال دي بري بالنسبة للعام الثاني. كما كتشوفوا ديالكم بالنسبة للعام الثاني لا ميم ميثود. خرجنا في الأخير 2581.1. غنقسموها على 100 حيت بغينا اون بورسونتاج. دونك غتخرج لنا 25.811. ولا ميم ميثود بالنسبة للعام الثالث لو بري فوا لا كونتيتي. كنهزو البري والانديس راه هو لو ميم انديس. دونك 23 15 20 ما كيختلفوش، اللي كيختلفوا هما لي بري. وفي الأخير غادي تخرج لنا 2624.8. غنقسموها على 100 حيت بغينا اون بورسونتاج، فبالتالي غتخرج لنا 26.248. دونك هذا هو لو نيفو جينيرال دي بري بالنسبة لكل اني. نمشيو نشوفو التمرين الثاني. السؤال الثاني قال لك فو ديسبوزي دون سوم دو 1000 درهم دون لاني ان بلس 1. دونك دابا الا كنا في العام ان بلس 1 الا كانت عندنا 1000 درهم de quel montant faudrait disposer les années N plus 1 et N plus 2 pour conserver la même pouvoir d'achat. دونك إلا افترضنا بالنسبة للعام الأول كانت عندنا 1000 درهم وحنا كنلاحظوا كتكون واحد الأوغمونطاسيون دي بري. مثلا من هنا لهنا زادت 20 سنتيم، من هنا لهنا 10 سنتيم، من هنا لهنا نقصت درهم، ولكن من هنا لهنا زادت 10 درهم. دونك كاينه واحد الأوغمونطاسيون دي بري. إلا بغيت نخلي لا ميم كونسوماسيون ديالي بحيث شحال خاصني واش خاصني نزيد هذيك 1000 درهم، شحال خاصني نزيد على هذيك 1000 درهم باش تبقى لا ميم كونسوماسيون. واخا تزادوا لي بري خاص تبقى لا كونسوماسيون ديالي ستابل. دونك شحال خاصني تاع فلوس. دونك باش نعرفوها ندير واحد العمليه رياضيه.
de l'année N plus 1 à N plus 2. يعني من N plus 1 à N plus 2. Le niveau général des prix augmente de 12,76%. كيفاش عرفنا هادي؟ هذا هو لو بري لانديس باش كنحسبوا لوغمونطاسيون دي بري ولا لانديس تاع لانفلاسيون. دونك لا ميم انديس كيفاش كنحسبوه؟ كنديروا N plus 2 ناقص N plus 1 ناقص لي بري تاع مقسومه على لي بري تاع N plus 1. دونك كنشوفوا في العام الثاني شحال خرجت لينا هذاك الانديس. خرجنا 25.811. ها هو 25.811. دونك كنهزوا هذا المونطو هذا كنقصوا على المونطو تاع N plus 1 اللي هو خرجنا 22.86 مقسوم على 22.89. هذه كتبقى هي في 100 غادي تخرجنا 12.76%. دونك هذه هو الانديس باش تزادوا لي بري من N plus 1 ل N plus 2. Donc هنا خرجنا 12.87. Pour conserver la même pouvoir d'achat, il faudrait une somme d'argent de 10,012 درهم. دونك هذا الشيء هو بشحال زادوا لي بري. فبالتالي انا الا كانت عندي 1000 درهم في العام الاول، العام الثاني خاصني نزيد واحد 12 درهم فاصله 76 باش تخلي لا ميم كونسوماسيون ديالي في الان بلس 2. في العام الثاني خاصني 1000 درهم و 12.76 درهم باش نخلي لا ميم كونسوماسيون ديالي. اوكي دونك لي بري تزادوا 12 درهم فاصله 67. دونك اوتوماتيكمون خاصني حتى انا نزيدها في البوفوار داشا ديالي باش نخلي لا ميم كونسوماسيون. نمشيو نشوفو بالنسبه ل n plus 1 حتى n plus 3 بلا ميم فورمول Pn plus 3 ناقص Pn زائد 1 مقسومه على البري n plus 1. دونك غنمشيو نشوفو Pn plus 3 شحال خرجنا لي بري 26.248. دونك غنشد 26.248 تاع n plus 3 غنقسم منها تاع العام الاول 22.87 مقسوم على 22.89 على لا ميم بري بالنسبه لنا في 100 غادي تخرج لي 14.67%. دونك من n plus 1 حتى n plus 3 تزادوا لي بري ب 14.76 درهم. دونك الا كانت عندي في العام الاول 1000 درهم فبالتالي في العام الثالث خاصني نزيد 14 درهم فاصله 67. وبالتالي باش نخلي لا ميم كونسوماسيون ديالي خاصني تكون عندي في العام الثالث 1000 درهم 1014 درهم فاصله 67 درهم باش نخلي لا ميم كونسوماسيون. اوكي نمشيو نشوفو التمرين الثاني. قال لك لا موني ني كان فوال كي كوفر لا رياليتي دي ايشانج كومونتي. دونك هنا واحد السؤال قال لك واش لا موني ني كان فوال بحال هي غير واحد الوسيط اللي هو واحد الوسيط كي كوفر لا رياليتي دي ايشانج اللي بحال الخدمه ديالو ولا الاهميه ديالو انه يكوفر لينا لي ايشانج. دونك كومونتي اولا اين فوا تسمع لا موني ان فوال غير واحد الوسيط و لي ايشانج عرف بلي كندوه سولون لا فيزيون كلاسيك. دونك لا فيزيون كلاسيك دو لا موني اي بازي سور لو دو برينسيپ فوندامونتال. لا فيزيون كلاسيك كتانسيستي كتركز على جوج لي برينسيپ. اول واحد اللي هو لا لوا دو ديبوشي اي لا نوتراليتي دو لا موني وهذا الشيء شفناه في الكور. دونك لو لوا دو ديبوشي صافي دير chaque propre crée sa propre demande. اي حاجه كتوفرها كتكون عليها واحد لا دوموند. و لا نوتراليتي دو لا موني صافي دير لا موني اي نوتر. دونك selon cette vision يعني la vision classique la monnaie n'est jamais demandée pour elle-même mais uniquement pour ce qu'elle est susceptible d'acheter. دونك هنا الفلوس ما يمكنش دوموندي فلوس باش دير الفلوس. صافي دير هنا ما كندويش على الطو دانتيري. ما عمر بالنسبه لا فيزيون كلاسيك تيقول ما يمكنش elle est jamais demandée la monnaie pour elle-même. دونك ما يمكنش دوموندي فلوس باش دير الفلوس. دونك هنا الكلاسيك ما كيعرفوش لو طو دانتيري. دونك فقط باش كدوموندي فلوس فقط باش تشري بها. دونك les produits s'échangent contre les produits et la monnaie ne saurait modifier en rien la réalité des échanges et n'est qu'un moyen de règlement et n'a pas elle-même. Donc نفس البرانسيب بالله الكلاسيك تيقولوا ان لا موني ما كتاثرش. La monnaie ne sera modifiée en rien à la réalité des échanges. Ça veut dire إلا تزادوا لي بري ولا نقصوا لي بري فإنه ما كيأثرش على التبادلات ديالنا. ولكن ني un moyen de règlement et n'a pas elle-même. Donc هو غير واحد الموين تاع l'achat et la vente وما يمكنش دوموندي الفلوس باش دير الفلوس. اوكي donc la valeur d'échange ou les prix relatifs des produits entre eux sont déterminés par l'utilité des produits ou par la quantité de travail nécessaire
pour leur production. دونك هنا بيقول لك بلا القيمه تاع المعاملات ولا لي بري انهم كيتحدثوا جوج الحوايج. اول حاجه اللي هي لوتيليتي وثاني حاجه اللي هو لا كونتيتي دو ترافاي نيسيسير. دونك هاد جوج لي زانديس اللي كيأثروا على انه كيخلي لي بري انهم يتزادوا شويه ولا ينقصوا، ولكن في الحقيقه ما كيكون حتى شي تاثير على لي زيشانج. نمشيو نشوفوا الكاستيون 3. قال لك comment peut-on expliquer la constance de la vitesse de circulation de la monnaie chez les classiques. Donc هنا les classiques يقولوا بلا la vitesse de circulation de la monnaie راها constant. كيفاش نقدروا نفسروها؟ دونك حنا une fois تشوف la vitesse de circulation de la monnaie كنرجعوا للعلاقه اللي هي mv كتساوي pfq. la masse monétaire fois la vitesse كتساوي les prix fois la quantité. دونك حنا بغينا هنا غير la vitesse. Donc la vitesse كتساوي pfq مقسومه على m. les prix fois la quantité مقسومه على m. Donc là, بالنسبة la quantité, elle est stable à long terme. Donc في أي pays la quantité produit ديالو راها ما كتغيرش بواحد الوتيرة كبيرة، تكون غير quelques pourcentages 3%، 2.5%. Donc هنا à court terme la quantité produite est stable. Donc غادي نخدمو غير les prix et la masse monétaire. Donc هنا هاد la vitesse de circulation de la monnaie كتأثر les prix et la masse monétaire. Donc حنا اش قلنا une augmentation de la masse monétaire اش كتعطينا une augmentation des prix. دونك لحد الان راه غادي تاثر لا ماس مونيتير، ولكن حنا اش قلنا الا تزادت لا ماس مونيتير كيتزادوا لي بري ولكن كيتزاد حتى لو ريفوني، فبالتالي ديما لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني كتبقى كونستون. الا كانت لا موني بوحدها اللي كتزاد ومعها لي بري راه كتغير، ولكن بما انه لو سالير ولا لو ريفوني ولا لا بورس ديالك حتى هي كتزاد بلا ميم بورسونتاج، فبالتالي راه ديما لا فيتيس دو سيركولاسيون اي كونستون. ونعطي واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. نفترض واحد une économie produit un certain nombre de biens. Donc هنا la production راها stable. Et soudain un jour au lendemain la banque centrale de ce pays double la quantité de monnaie en circulant. Donc هنا la masse monétaire en circulation تزاد. Que va-t-il se passer? La quantité produite vont-elles augmenter? Non. Donc هنا la quantité produite ما غاديش تأثر حيت هي كتطلع à long terme. مثلا من ما بين 10 سنين من 10 سنين اخرى عاد كيبان لنا واحد التغيير كاين، اما ما بين عام وعامين راه ما كيبانش، ما تيكون واحد الفرق قليل. دونك بالنسبه لنا الكونتيتي برودويت راها ستابل. دونك لو سول افي فا اتر التغيير الوحيد اللي غادي يكون هو selon cette théorie يعني لي كلاسيك une multiplication par 2 toutes les prix. Donc تزاد la masse monétaire ça veut dire كاع لي prix غادي يتزادوا. Aucun changement pour vous mais votre salaire va doubler. Donc une fois les prix doublés le salaire va doubler. Tous les prix vont doubler. Une augmentation des prix avec la même pourcentage est une augmentation des salaires. Donc votre pouvoir d'achat restera la même. Donc هنا le pouvoir d'achat غادي تبقى تشري داكشي اللي كنتي كتشري من قبل، وبالتالي هذه راه هي لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني اللي غادي تبقى كما هي constante. Donc la monnaie est donc neutre. هذا احنا رجعنا للبرانسيب ديالها بلا لا موني ما كتاثرش. لا hausse de la quantité de monnaie a simplement en eux effet nominaux، يعني عندها غير واحد التغيير ولا عنده واحد التاثير بحال نقولوا ماشي شي تاثير اللي هو حقيقي via les prix mais aucun effet réel، ما كاينش شي تغيير حقيقي، غير واحد السميه كتسمى بلا راه تزادوا لي بري، ولكن في الحقيقه ما كايناش ما عندهاش واحد التغيير بالنسبه ليكونومي. Donc on parle alors de la dichotomie entre les sphères réelles et financières. Donc هنا البرانسيب بلا la vitesse de circulation de monnaie est toujours constante car il y a la neutralité de la monnaie. نمشيو للتمرين الثالث الرابع باردون. Il est dans une économie classique. Donc هنا كندويو بالنسبه ليكونومي كلاسيك où l'offre de monnaie passe de 1000 millions de dirhams à 2000 millions de dirhams. Donc هنا فواحد l'économie تزاد l'offre de la monnaie ça veut dire la monnaie la circulation monétaire من 1000 مليون ل 2000 مليون. قال لك هنا calculer l'évolution de PIB nominal à une vitesse de circulation monétaire de 4. Donc هنا عطاونا la base la vitesse de circulation هي 4 وقال لك calculer le PIB. Expliquez votre réponse. Donc باش نحسبوا هاد البي اي بي عطينا هو
غادي نخدمو بهاد لا فورمول هادي ام في كتساوي بي اف كي. دونك هو اش قال لك حسب البي اي بي صافو دير لا كونتيتي برودويت. دونك لا كونتيتي برودويت هيئته اللي هي ام في مقسومه على بي. دونك هنا ما عطانا حتى شي انديس على لي بري صافو دير لي بري ستابل. دونك غادي نانوليهم غادي تبقى غير ام فوا في. دونك لا ماس مونيتير شحال قلنا هي 1000 مليون فوا في اللي هي قالنا 4. دونك 1000 في 4 غتعطينا 400 مليون 4000 مليون باردون. هاد 4000 هاد ام صافي دير لي مليون. وبالنسبه هادشي شحال كان دابا شحال ولات 2000 مليون. دونك نشدو 2000 نضربوها في 4 لا ميم فيتاس دو سيركيلاسيون بحيث لي بري ما عطانا حتى شي معلومه. دونك راها كونستونت. دونك 2000 في 4 هي 8000. دونك 8000 مليون. قال لك quelles sont les conséquences de cette augmentation de la masse monétaire sur le niveau général des prix. شنو هو التأثير تاع l'augmentation تاع la masse monétaire على le niveau général des prix. شنو هو التأثير تاعها بالنسبة لي بري ماشي بالنسبة لا كونسوماسيون. دونك راه كاين فرق ما بين شنو هو التأثير تاعها بالنسبة لي بري وبالنسبة لا كونسوماسيون. دونك هنا غادي نستنتجو بلي البي اي بي نومينال باسخا من 4000 مليون درهم الى 8000 مليون درهم بالنسبه لهاد لا فيتاس دو سيركولاسيون جديده. دونك بالنسبه للتمرين الثاني غادي نقولوا بلا سولون لاناليز كلاسيك. ديما كنرجعوا بالنسبه لي كلاسيك حنا دابا باقيين في لي كلاسيك. toute augmentation de la masse monétaire اي augmentation de la masse monétaire entraîne une augmentation de la même sens dans le même proportion le niveau général des prix. Donc قد ما تزادت la masse monétaire قد ما كيتزاد les prix. هذه حاجة مؤكدة. Donc la masse monétaire elle passera de 1000 millions à 2000 millions de dirhams. La masse monétaire تزاد من 1000 ل 2000. Donc c'est une augmentation de 100%. تزادت 100% من 1000 ل 2000. Ce qui augmentera une augmentation de tous les prix à 100%. دونك هنا une fois تزادت لا ماس مونيتير فبالتالي ها لي بري حتى هما كيتزادوا. كنقولها ونعاودها بلي هنا دابا كندوي على اون اوغمونطاسيون دي بري. الا تزاد لا ماس مونيتير كيتزادوا لي بري ولكن لا كونسوماسيون راها كتبقى ستابل. علاش؟ حيتاش كذلك لي سالير لي ريفوني لا بورس كلشي كي حتى هما كيدوبلاو في لا ميم بروبورسيون. دونك هنا غير حيتاش سولونا فقط على لي بري. دونك حتى حنا جاوبناهم على حساب لي بري. est une augmentation de la masse monétaire, ça veut dire est une augmentation aussi pour les prix.